أحد المشايخ يظهر في فضائية معروفة ويزعم أن ضرب الرجل المسلم لامرأته من باب تكريم الشريعة لها. أقول إن الله كرم المرأة بهذه العقوبة، عقوبة الضرب. شوف كرمها، إن ضربها لا يضربها على وجهها، حتى وهو يضربها لا يسبها ولا يشتمها. عجيب. كيف يكون تكريما والنبي يقول ولا تجدون أولئكم خياركم؟ ولو كان هذا من باب تكريم النساء لكان أولى الناس أيها الإخوة بأن يستكثر من هذه الكرامة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والنبي ما ضرب امرأة له قط. شيء غريب، طريقة عجيبة جدا. لا أدري كيف يتعلمون، أين يتعلمون، ومن أي جامعات يتخرجون. ما هذا المنطق؟ كيف تركب الأشياء على بعضها؟ في يوم من الأيام جات لي واحدة أوروبية مش مسلمة ومع جوزها المصري المسلم، وفتحت شنطتها وطلعت المصحف مترجم باللغة بتاعتها، وقلت أنا قريت الكتاب ده كله وعجبني جدا وحبيته كمان، بس عمري ما هكون مسلمة. قلت لها ليه؟ قالت لي لأني لا يمكن أعبد رب بيؤمر أيمن إنه يضربني. أنت ما بتقروش يا جماعة كتابكم؟ ده الآية بمنتهى الصراحة بتأمر الرجل إنه يضرب المرأة. ما تقروا يا جماعة. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. يعني ده حتى فعل امر. طيب بصي، اول حاجه تعالى ريحك من ناحيه فعل الامر ده. مش كل فعل امر في الاسلام معناه انه في وجوب، يعني في الزام. هذه وسيله ايها الاخوه ادنى، هي رخصه. الشرع جاء رخص في الحالات الحرجة، وسوف ندرسه الآن قرآنيا، رخص بها كرخصة وهي إلى الحظر أقرب. هذا خلاصة الكلام، زبدة الكلام، كما قال العلامة المجدد محمد رشيد رضا في تفسير المنار. لماذا؟ لأنه رأى الشارع الحكيم رخص من جهة في ضرب النساء وندب إلى تركه ونهى عنه نهي كراهة من طريق أخرى، وهي ما روي عنه صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم: لا تضربوا إماء الله. يعني مثلا هل دي حاجة ممكن تحصل لو المرأة مش راضية تطبخ أو مش راضية تكنس أو مش راضية تنظف البيت؟ ليس للزوج على زوجته حق الطاعة فيما يختص بخدمتها في البيت، وهذا هو رأي أيها الإخوة جمهور العلماء، بمعنى أنه ليس واجبا على المرأة أن تخدم زوجها وأولاده الذين هم أولادها في البيت. يعني لا أن تطبخ ولا أن تعجن ولا أن تكوي الملابس ولا أن تعد الطعام ولا أي شيء. أنا طبعا عارف أن كثير من المشاهدين دلوقتي يكونوا سعداء جدا بهذا الأمر، لكن فعلا وده ليس من واجبات المرأة أنها تطبخ وتكنس وتعمل الحاجات دي كلها. إذن الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم. للأسف الآن في الفكر الإسلامي أو في الشائع الإسلامي عند العامة أيها الأخوة بالذات يظنون أن الرجل بما هو مفضل على امرأة، كل امرأة بما هي. شيء عجيب جدا. بعض الناس يريد أن يمارس القوامة على امرأة في الشارع. يا أخي هذه ليست زوجتك، أنت قوام على زوجك، بمعنى أنك تنفق عليه. هذا هو، مش قوام أنك تسحق شخصيتها، تلغي قرارها، تضربها متى شئت في الأصابع والأماسي وتقول أنا قوام. هذا كلام فارغ، هذا ليس من دين الله. دين الله فعلا دعوة تحررية وتحريرية متقدمة. إذن الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب، أي غيب الرجل تحفظه في مشهده وفي مغيبه بالذات، حافظات الغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن. ما هو النشوز؟ أصل كلمة النشوز لا يعني العصيان. قال تعالى في المجادلة: وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين. ما معنى انشزوا؟ ارتفعوا. لماذا؟ حين يكون المجلس ضيقا أيها الإخوة كيف نوسعه؟ لابد أن نقف الأول، نقف نعيد ترتيب مجالسنا ومواطننا ثم نعود في المجلس. انشزوا يعني يقوموا. فالنشز والنشاز هو المرتفع من الأرض. حتى في علم الموسيقى والصوتية تقول لك نشاز، نشز فلان في الكورس، نشز، ارتفع صوته عن صوت المجموع. هذا هو الارتفاع. فالنشز والنشاز من الأرض ما ارتفع منها. إذن هو الترفع والارتفاع.
إذا معنى تخافون نشوزهن ترفعهن، امرأة تترفع. ما معنى تترفع؟ تستكبر على زوجها، تحقره، تزدريه، تزري عليه، يعني مش معبي عينها. هي الأصل. بنتكلم عن حاجه جدا. نتكلم عن حاجه زي مثلا امراه بتخرج ومش عايزه تقول رايحه فين، ترجع متاخر، مش عايزه تقول كانت بتعمل ايه. لا، هنا بنتكلم عن حاجه فعلا لا يمكن الحياه بهذه الطريقه. واما تفسير النشوز وعليه تقريبا جمهور المفسرين، لكن ليس كل المفسرين، تفسير النشوز بالعصيان من باب التفسير باللازم، من باب التفسير باللازم. ما معنى التفسير باللازم؟ لأنه من لوازم الترفع أيها الإخوة العصيان. لا يمكن أن المرأة ترى نفسها أرفع من زوجها، ترى نفسها أرفع من زوجها وأعلى وأكرم وأشرف، ثم تطيعه في كبير الأمر وصغيره. لا، تبدأ تعصي أوامره. مع الله قال: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا. البعل هنا هو الذي ينشز أو ينشز أيها الإخوة. معناها؟ طيب ترفع. ممكن رجل يترفع على زوجته، شايف نفسه عليها بحكم السن، بحكم الجمال، بحكم المال، بحكم العلم، بحكم المثابة الاجتماعية، بحكم أشياء كثيرة يترفع عليها. وهذا يجعل العشرة أيها الإخوة تتحرج، تتضيق، تصبح المعيشة الزوجية ضيقة، غير محببة، غير سلسة، غير سهلة، وتبدأ تتولد المشاكل وتتناتج. مشكلة بنت، مشكلة بنت، مشكلة حفيدة، مشكلة أخي، باستمرار تزداد، يتفاقم الأمر. ربما رجل ينشز معروف لا يريد، يرتفع لا يريد الفراش. امرأة تنشز لا تريد. في الحالة دي يجب ان الرجل ياخد وقته قبل ما يهد البيت. فبيعمل ايه؟ بيعظ، بيقعد ينصح، يقول ما نهدش البيت، عندنا اولاد، الولاد هيجي لهم عقد نفسية، ما فيش داعي. المرحلة اللي بعد كده يبدأ يهجر في المضجع، يترك فراش الزوجية، يبدأ في فراش الزوجية بس يدي ظهره، لكن ما يكونش فيه علاقة زوجية بين الاثنين. لا ده نافع ولا ده نافع، فاضل الطلاق بعد مرحلتين طويلتين من عدم التعامل البدني، يكون بطريقة بدنية. هنا جه كلمة واضربوهن. ابن عباس شرح لنا الضرب ده بيكون ازاي. قال لك الضرب ده يكون بالسواك. ده السواك ده؟ شكله السواك، ادي السواك بتاعه، ادي السواك. السواك يعني ضرب رمزي، سيمبوليك، مسألة رمزية، هي مش أكثر من هذا. لكن ده مقصود به ان يكون هناك علامة على التغير الشديد عند الرجل، وانه اصبح جد جدا بعد فترة طويلة جدا من عدم التعامل البدني. فإن وقع راح ضربها ضربا مبرحا، ايش بصير؟ قال: فلها التطليق ومنه القصاص. إذن الضرب جاء رخصة في كتاب الله تبارك وتعالى في حالة محددة في مجتمع كان يتعارفه. ما معنى هذا؟ هل لهذا من دلالة؟ يعني العرب كانت تضرب، والقرآن قال: فاضربوهن. طب ايش الدلالة يعني؟ الدلالة أيها الإخوة أنه جاء لكي يضيقه ولكي يقيده، ويقول لك ما يسوغ شرعا أن تضرب المرأة الزوجة، يعني في كل حال، لا تضرب إلا إذا نشزت. والنشوز زي ما قلنا موضوع يتعلق بمعصية قد تهدد الحياة الزوجية يا إخواني. أحيانا المرأة، بعض النساء يكون عندها نوع من البرود حتى الجنسي، خلينا نكون واضحين، ما تفهمش إيش تأثير هذا على الزوج، إنها تمنع زوجها الفراش. ممكن هذا يتأدى به إلى الزنا يا بنت الناس، يا أختي في الله. إذا كان الضرب في بيئة اجتماعية، في بيئة ثقافية، ينظر إليه على أنه إهانة للمرأة، إهانة حتى لو كان هكذا، ممنوع الضرب. يعني ابن عاشور ما في، ممنوع، خلاص ما في ضرب، تقف عند حد ماذا؟ الهجر. وكرام الرجال أو كرماء الرجال لا يتعاطونها، يقفون عند حد الهجر، فإن صلح الحال وإلا انتقلوا إلى التحكيم، فإن صلح وإلا فهو الطلاق، لعل الله أن يجعل لكل منهما سعة من أمره، وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته. كرماء الرجال يفعلون هذا لا يضربون، كرماء الرجال يفعلون هذا لا يضربون.